السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج استوديو الصحراء تب. معنا في هذه الحلقة الدكتور محمد الفايد الذي سنناقش معه مجموعة من المواضيع في هذه الحلقة. إذا مرحبا بكم من جديد في هذه الحلقة. معنا عبر الهاتف الدكتور محمد الفايد. مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم. كسؤال أول، قلت في تصريح سابق لك بأنه ليس لدينا علماء وإنما لدينا فقهاء فقط، وأنه يجب أن يكون الفقيه ملما بالعلوم الكونية، وطلبت أن يكون الفقيه عالما وملما بقضايا عصره. هذا هو النموذج الذي طالبت به. هذا هو النموذج الذي كنت أتكلم عنه. ليس لدينا هذا النموذج، لا زلت أقولها إلى حد الآن بشهادة الأساتذة الجامعيين كذلك. فليس لدينا هذا النموذج، علماء الكون الملمين بالفقه والشريعة، وإذا كانوا يحفظون كتاب الله يكون أحسن. كان هذا هو القول، وليس جرأة على علماء الشريعة وليس جرأة على علماء الفقه بالبتات. وبهذه المناسبة زارني بعض الإخوة هذو الأساتذة في الجامعات الذين يدرسون الفقه والشريعة. زارني بعض الإخوة مشكورين وجزاهم الله خيرا. هذو عقلاء إنهم يدرسون الشريعة والفقه، وهم كانوا يعلمون، أساتذة كانوا يعلمون جيدا قولي. فزاروني لما تكلمنا عن هذه المسألة فهم الذين أخبرونا بأن هناك خلط وسوء فهم. وأصدرت بلاغ كتابي في المسألة بأنني لا أعني الفقهاء ولا علماء الشريعة، أعني العلماء الكون. أطالب ولا زلت أطالب بعلماء الكون الذين يدرسون الفقه والشريعة، وهو شيء ممكن. شيء ممكن. لماذا لا يكون لدينا هذا النموذج؟ هذه الأمور. وطبعا كان لابد، لأننا أثرنا مسألة المجلس العلمي الأعلى. المجلس العلمي الأعلى هو المؤسسة التي تؤطر الشأن الديني، طبعا فيها عقلاء وفيها رجال ما شاء الله وأعرفهم وأحترمهم. هذه المؤسسة طبعا هي التي تؤطر الشأن الديني في المغرب، في المملكة، والشأن الديني. فراعي الشأن الديني هو صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله ونصره وأبقاه ذخرا لهذا البلاد. وجهت أصابع الاتهام لبعض الشيوخ وقلت أنهم لا علاقة لهم بالأساتذة ولا علاقة لهم بالعلماء. هل هذا صحيح؟ بعض الشيوخ لا علاقة لهم بالأساتذة الجامعيين الذين يدرسون الفقه والشريعة والدراسات الإسلامية كذلك، ولا علاقة لهم بالعلماء ولا علاقة بأي شيء. فهذا هو الخلط. بعض الشيوخ الآن على اليوتيوب لا علاقة لهم بالفقه. أنا لا أقول علماء ولا شيء، ليس لا علاقة لهم بالفقه، والناس الآن يعرفونه. هناك أيضا من يقول أن الدكتور الفايد ينكر وجود ظاهرة الإسراء والمعراج. ما تعليقك على هذا الأمر؟ ظاهرة الإسراء والمعراج، وأنا أحفظ كتاب الله، لا يمكن أن ينكرها أحمق. لا يمكن أن ننكرها. أنا لن أنكر الإسراء والمعراج. الإسراء جاءت بالنص الثابت في القرآن المطلق: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل إلى آخره. فهذه هذه الآية سورة اسمها سورة الإسراء. الإسراء والمعراج تفاسير التي تجدونها هي كاينة في سورة النجم. هذا سدرة المنتهى وما زاغ البصر وما رأى. فهكذا أخذوها. الإسراء في سورة والمعراج يقولون أنها في سورة. الأشياء التي أثيرت حول الإسراء والمعراج وبعض الكتب فيها بعض الأشياء، الطريقة التي تلقى بها هي التي خزعبلت، وليس الإسراء والمعراج خزعبلت. أنا قلت بأن ما يحكى عن الإسراء والمعراج، ما يقولون عن الإسراء والمعراج، هو اللي فيه نظر. أما ظاهرة الإسراء والمعراج ثابتة، ولا أحد وبدون كثرة كلام. هذا هو القول الفصل، لكي لا يبقى الناس كلهم نشروا أن الدكتور محمد فايد لا يعترف بالإسراء والمعراج. كيف لا يعترف؟ أنا أحفظ سورة الإسراء. هذا الشيء. فكان على الناس أن يفهموا هذه الأشياء، كان على الناس أن يفهموا جيد وأن يفهموا القصد، ولا يتبعوا هذه الإشاعات وهذه
سؤال آخر: هل يمكن دخول غير المؤمن للجنة؟ ما تعليقك على هذا الأمر؟ فيما يخص أن دخول المؤمن يعني لغير المؤمن للجنة، فهذه كذلك تكلم فيها كثير من الفقهاء يعني وهذه يعني أصحاب الفقه وكثير من المفكرين تكلموا في هذه المسألة. ويعني أنا ليس هناك لم أفتي ولم أصرح ولم أنشر تسجيل خاص لي، لا يوجد. فأنا كنت أتكلم مع الطلبة قبل ليس 8 سنوات، الآن 9 سنوات، لأن هذه الأشياء أثاروها في 2020 لما قامت ضجة أخرى، وأثاروا هذه الأشياء أنني أدخلت كافر للجنة. كانت 8 سنوات، أما الآن 10 سنوات. الآن 10 سنوات لما كان عندي طلبة في التسعينيات في المختبر كنا نناقش هذا الأمر. لماذا؟ لأننا أثرنا كل العلماء الذين قدموا للبشرية شيء، علماء الإسلام كذلك هم الأوائل، لكن بعدهم جاء علماء آخرون. وكنت أناقش مسألة مع الطلبة، وهذا العلماء يعني قلت للطلبة بأن يعني هذا العلماء يعني قدموا للبشرية خدمة، ويعني لم يأتيهم أحد يدعوهم للإسلام. ما أتى أحد هذا الشخص، لماذا نحكم عليه؟ كنت أريد أن أبين للطلبة بأن لا يحكموا على السرائر. طلبة عندي في الدكتوراه يجب أن لا يحكموا على السرائر. أنت دكتور يجب أن تتبين، لا تحكم على السرائر لا يعلمها إلا الله. مؤمن كافر مجرم هذا السرائر لا يعلمها إلا الله فقط. بالمناسبة فقط للذين لا يقرؤون، مع الأسف الشديد الشباب يجب أن يقرأ، والشباب يجب أن يقرأ لأننا في عصر التكنولوجيا وممكن الناس يبتل. لو كان الناس يعلمون هذه الحقيقة ما كان يقدرون. أثيرت المسألة حول سؤال بمحاضرة في مدينة آسفي، محاضرة كانت في مدينة آسفي هي التي نشرها، وأنا ما نشرت أي شيء على أديسون. ليس لدي شيء باسم منشور على أديسون، لا يوجد. هذه محاضرة كانت في مدينة آسفي، وآثار شخص سألني فقلت له كنت أناقش مع طلبتي. لما سألني أظن أنها كانت 4 سنوات مرت، فيعني كانت محاضرة قبل الكورونا، قلت له كنت أناقش مع طلبتي فقلت لهم إن الله لا يظلم، إن الله لا يظلم، ولذلك يكون كل الأمور يعني القسط، فالله سبحانه وتعالى يقسط يحكم بالعدل. فقلت هذا الشخص قدمه هكذا، قلت في المحاضرة كنت أناقش مع طلبتي هكذا يعني في التسجيل، فيعني ناس أخذوها هكذا بطريقة معوجة، وهذا شأنهم، هذا شأنهم. احنا كنقولوا في المغرب واحد المثال يعني كل واحد فمه عنده. نعم صحيح، فكثير من الكلام تلوكه الألسن. هناك أيضا بعض التوترات والاختلافات بينك وبين مجموعة من الشيوخ والفقهاء. هل يمكن أن نرى ندوة وطنية لمناقشة هذه الأمور مباشرة؟ إن شاء الله ربما تكون في مدينة الدار البيضاء. أساتذة جامعيين هذو يدرسون الشريعة والفقه اقترحوا، هذو عقلاء، ناس عقلاء، ونحن في الجامعة هذو الإخوة الأساتذة في الجامعات يعلمون أننا نتعامل دائما بالندوات وبالمؤتمرات، لا نتعامل بالصحافة يعني بالتصريحات يعني يمين وشمال. نتعامل لما يكون مشكل ويكون معضل، يكون أمر، يكون مؤتمر ويكون ندوة ويتكلم الناس، آنذاك يحاسب بعضنا البعض. ما عاد هذا الأمر، ليس لأحد الحق أن يحاسب أي أحد. كسؤال أخير، على خلاف بعض الشيوخ والفقهاء الذين انتقدوك، هناك من جهة أخرى أساتذة تضامنوا معك. إن الإخوان هذو أشكرهم مجددا، الإخوان الذين زاروني من الأساتذة الجامعيين، هكذا تكون الأمور. العقلاء هذو جزاهم الله خيرا، وهذا شيء مهم جدا. لماذا لا؟ دائما هناك وعي، دائما هناك عقلاء، دائما هناك حكماء إن شاء الله. فإن شاء الله يكون خير. إن الله هو الذي يهدي القصد، يعني الله هو الذي يهدي السبيل ويهدي القصد كذلك للناس. إذن الدكتور الفايد، شكرا لك على الإسهام معنا في هذه الحلقة والتواصل معنا، شكرا جزيلا. تحية لكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يمكنكم مشاهدة باقي الحلقات على قناتنا على اليوتيوب. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة. إلى اللقاء في حلقة مقبلة.